شو شباب؟ أرجو عدم الدخول إلى مناطقنا خيي. الليلكة، الفنار، الكنيسة، أفقا، الحدث، الصحراء. يا خيي مستلمينا كلها. زعاير موجهين واقفين بوجه الدولة، أني وعم غني ماني قاشع حدا حولي، العالم عم بتقلي غني بلا مسبات، بس لغيري إذا حدا بيسمع عم غني للعصابات، تدعس بمناطقنا منلبسك بدلة إعدام، نحن من أول ما خلقنا مدمنين على الفلتان، ليلك والفنار مسيطرين بكل الجهات، أول رصاصة بتطلع منيك أخذ كل الفئات، ماشي على الطريق عم يتمنيك وعم بيدكر، وقت تطلع بوجهه لما اسمه ابن زعيتر، مستلمين مخازن أسلحة بصدره بالجملة، ماركة زعيتر صار مدفوع ليا العملة، تهريب، قتل، عمليات اغتيال، بتجيب البضاعة بالجرام، نحن منجيبها بالشوال، أبو علي نوح مستلم تدريب المافيات، ببعلبة قصتنا منبلش بالروايات. اوعك تفكر تقرب، هيدا ابن زعيتر اوعى تجرب تغلط، هيدا ابن زعيتر اوعى تجرب تدكر، هيدا ابن زعيتر وحده هو المسيطر، وحده ابن زعيتر اوعك تفكر تقرب، هيدا ابن زعيتر اوعى تجرب تغلط، هيدا ابن زعيتر اوعى تجرب تدكر، هيدا ابن زعيتر وحده هو المسيطر، وحده ابن زعيتر. كان غريبة بعمره وقت 3 سنين غير الناس، أول مرة بخرطش فرد كانت أول مرة بيطبش كاس، دم عم بيصفي مقضي حياته مع السكينة، أول رفيق لإله كانت هي القنينة، الكنيسة ايه يا عمي عرين الأسد، أبو علي نوح ملكها شباب بلا حسد، عكل مفرق وكوع مسيطر، أما نحن ولاد الكنيسة، عبال زعيتر ما حدا يدكر، بتتقوص شو مفكر، لغة شارع عم بحكيك، بدك تقرب بدك تنتاك، بدك تسكت تسكر تمك، لحتى تعرف ترجع على البيت، ايه ما هيك؟ طرزان فكر حاله بطل، شكله منه شايف ابن زعيتر، قال له حاجي يعمل دكر، صوته مسلحة مشاريتي، ورصاصنا على كل البوط، الكل بفيلم مكسكس، شوية فوط لهاللوط، تجارة، سلاح، تجنيد لكل العناصر، طب لي كلابك يا شريك، ابن زعيتر على الساحة واصل. اوعك تفكر تقرب، هيدا ابن زعيتر اوعى تجرب تغلط، هيدا ابن زعيتر اوعى تجرب تدكر، هيدا ابن زعيتر وحده هو المسيطر، وحده ابن زعيتر اوعك تفكر تقرب، هيدا ابن زعيتر اوعى تجرب تغلط، هيدا ابن زعيتر اوعى تجرب تدكر، هيدا ابن زعيتر وحده هو المسيطر، وحده ابن زعيتر. تحية لكل بيت زعيتر من صغيرهم لكبيرهم. ايه يا مشاريتي، ابن زعيتر المسيطر. اكيد ما بننسى كل اخواتنا شباب الضاحية، وتحية لكل الروس الكبار من كل العيال والفئات، تحية لشباب الليلكة وشباب حي الجامعة والكنيسة، أفقا، الحدث والفنار، كل المناطق يا مشاريتي. فشختنا 10 امتار على اولاد الضاحية، اوعى تحمش، احداث نزلت بالكتب، مكتبة خاصة فينا يا ريس، جاي لأحرق، جاي لأنهب، جاي لعلمك كان درس، بفرض سلطة علاب وعلى رقبتك ببلش دعس، فيت فوتي بالعرض، اسنانك ليبوسوا الارض، رح تسمع بعد الجلوك وهون بيخلص العرض، ورصاص طايش على الروس، وطي راسك هم شريتي، يلا دبل كلابك وروح، عرف فيكم بهاللمية، بونيا، سكاكين، كلاشينات، سلاحنا الخاص، حكم اعدام لكل شخص، عم بدكر بكل فخر، بكل ثقة بقولها، بيت زعيتر وابن الضاحية، العيون 10 10، شبابنا كلها صاحية، نحن ربحنا هم شريتي، من هون سكرنا اللعبة، بنينا احترامنا بالشارع لأن المشاكل من سارع، بدك تكون تلميذ بارع، خد دروسك يا صاحبي منا، مش بس لأن زعران بس اللعبة طلعت من عنا.